السلام عليكم، مرحبا بكم جديد في الفيديوهات التطبيقيه ديالنا. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا جوج ديال لي بريباراسيون. دونك واحد الكاطو كلاسي دوريجين ايطالي كندويو على تيراميسو، ومن بعد غادي ندوزو نشوفوا واحد نوع من انواع ديال لي بتي فور اللي نقدروا ندخلوا في لي بتي فور سيك فرونسيز اللي هما لي ميني كوكيز او لي كوكيز صغيورين. دونك نبداو بالتيراميسو. بالنسبه للتيراميسو غادي نحتاجوا 350 غرام ديال لا كريم فريش قشطه طريه. دونك انا كنخدم بهاد لا ماركه هادي، تقدروا تستعملوا اي مارك من لي مارك ديال القشطه طريه كونديسيون احسن تكون يو اتش تي. كنحتاجوا كذلك بواطه ديال الفرomاج ماسكاربون، واحد دانون. دونك كيف ما بغى يكون انا اختاريت بيرلي ليسونسيال خصو يكون ناتور، يكون طبيعي. هنايا غادي نحتاجوا هنا عندنا 120 غرام ديال السكر سمول اللي هي سنيده مع 40 غرام ديال الماء. الثلث ديالها اللي غادي نديروه اباغايا بومب غادي نطيبوه في درجه الحراره 121، وغادي نزيدوا على 4 ديال الصفر البيض ديجا لي زو عندنا هنا كلاريفي. دونك فرقنا الصفر على البيض ديال البيض باش نزيدوا عليها السكر كوي في لا تمبيراتور ديال 121 دوغري، دونك بتي بولي، وغادي نحصلوا على اباغايا بومب. كذلك غادي نحتاجوا واحد كافي، دونك سيرو ديال القهوه اولا كنصاوب واحد القهوه دونك كنبريسيوها. كذلك غنحتاجوا لي بسكوي على كويير. دونك تيراميسو بالنسبه للتيراميسو اللي غنصاوبوا اليوم واحد التيراميسو اللي هي روفيزيتي. دونك يعني روفيزيتي المقصود بها غادي ندخلوا عليها بعض التعديلات، يعني الطريقه ديال المونتاج ديالها اللي غادي نمونطيوها في هذا القالب هذا. دونك غادي ندوزو على بركه الله. اول حاجه كنديروا لي جون دوف ديالنا واحد الباطور او نقدروا نخدموهم مانيوالمون، وكنديروا السيرو ديالنا فوق البوطيطه بدرجه الحراره 121. ديجا حنا لكم وعطينا لكم باغ فيديو الطريقه كيفاش نكونترول لا كويسون ديال السكر. دونك اللي عنده التيرمومتر 121 واللي ما عندوش تيرمومتر دونك تيشوف البتي بولي اولا كيستعمل لا تكنيك ديال الفورشيت. دونك غادي نخليو السيرو ديالنا فوق البوطه باش نحصلوا على لا تمبيراتور اللي قلنا. منين غادي يقرب دونك غادي نوريكم الطريقه كيفاش نكونتروليو لا كويسون ديال السكر، ونرجعوا نكملوا البقيه ديال لا غوسيت. دونك فوالا كيف ما كتشوفوا هنايا، دونك هاد الفقاعات هادو هما اللي كنحدوا بهم لا كويسون ديال السكر. الا عندنا تيرمومتر يكفي اننا كنحطوا داك لوتيج ديالو في الداخل ديال السيرو. دونك هو ديريكتومون ولا مباشره كيديتيكتي لنا شحال كاين لا تمبيراتور. دونك حنايا غادي نستعملوا الفورشيت. كيف ما كتشوفوا هاد الفقاعات كبار دونك هنا كغون بولي، دونك وراها مباشره اللي كيوليو واحد الفقاعات صغيورين بتي بولي. دونك كنعرفوا راه قربنا لا تمبيراتور ديال 117 121، دونك ما بين 117 121. كما كذلك نقدروا نتيستيوه بالطريقه هذه. دونك ملي تيعطيني واحد الخيط دونك اونفيلي وتنعرفوا راه تقريبا واجد. دونك نكتفيو بهاد لا كويسون هذه. نزيدو السيرو ديالنا اونفيلي خيط واحد على الصفر ديال البيض. كيف ما كتشوفوا خيط واحد باش ايفيتيو لا كويسون ديال البيض ديالنا. هنا السكر عنده لا تمبيراتور ديال 121. كيف ما كنعرفوا ان البيض كيطيب لنا قل من درجه الحراره ديال السكر، دونك باش ما نطيحوش في لا كواغولاسيون ديال لي زو. دونك غادي نخليو لابارايا بومب ديالنا تمونطانا مزيان. ملي غادي تقرب ان شاء الله نرجعوا نشوفوا معكم الطريقه بين.
دونك بعد ما لاباراي بومب ديالنا قريبه توجد كيف ما قلنا في الاول ديال الفيديو نعاودو نذكروا ان اباراي بومب كتكون من لي جون دوف دونك وسنمونطيو مع السكر كوي طيب في 121 درجه حراره. دونك واش كنعرفوا لاباراي بومب واجده اول حاجه كتاخذ لنا لا كولور بلونش دونك كتولي اللون ديالها بيضاء. ثاني حاجه لاباسين ديالنا تنقيسوها بيدينا كيف ما كتشوفوا هنا خصها تكون بارده يعني كتاخذ لا تمبيراتور امبيونت اللي كاينه اللي كانت في لاباسين ديجا. رابع حاجه دونك كنتيستيوها بلو بيك اولا كيف ما تنقولوا المنقار. وكيف ما كتشوفوا لو بيك هو عندنا دونك لاباراي بومب ديالنا واجده. لو بيك كنقصدوا به هذا لو ريبون هذا فوالا. دونك نديباراسيو لاباراي بومب ديالنا في واحد لاباسين. ابخي غادي ندوزو نمونطيو لا كريم فويتي ديالنا. Bien sûr كنستعملوا هاد لاكون دونك سي بور راكلي لا باسين دونك باش نكرطوا هاد لا باسين ديالنا مزيان وما نطيحوش في لي بيرت دو برودكسيون. فوالا دابا غادي ندوزو نزيدو الفرماج ديالنا حتى هو بنفس الطريقه. فوالا دونك تنحاولوا نخلطوا الخليط ديالنا بواحد لي فيتاس اللي هو قليل دونك باش ما نطيحوش لاباري ديالنا
يكفي اننا نحصلوا على واحد الخليط اللي هو متجانس. دونك تنكونوا وصلنا للنهايه ديال لاباري تيراميسو ديالنا. دونك لاباري تيراميسو ديالنا هي واجده. دونك بقى معنا ندوزو نشوفوا الطريقه ديال المونتاج. دونك دابا ندوزو نشوفوا لا تكنيك كيفاش نديبوزيو البسكوي على كويير ديالنا في لو فون ديال هذا القالب او هذا السيركل اللي غادي نخدموا به، والطريقه كيفاش غادي نطرومبيو البسكوي ديالنا في الكافي. دونك البسكوي كيف ما كتشوفوا عنده جوج ديال التوجيهات. دونك هاد التوجيه هذه اللي كتكون فوق الطاوه، وهاد التوجيه هذه اللي كتكون يعني متعرضه لدرجه الحراره، دونك اللي فيها واحد شويه ديال السيكسومو. دونك تنشدوها بهاد الطريقه هذه، يعني لا بارتي اللي كانت على الطاوه هي اللي تكون عندنا الفوق. دونك تنطرومبيوها مزيان. دونك تنغطسوها تشربنا السيرو، وعاد ابخي كنقلبوها كنرجعوها على الوجه ديالها. نعاودو نفس الطريقه تنغطسوها بحال هكا، ولكن ملي تنبغيو نحطوها في القالب ديالنا. دونك تنحطوها على يعني التوجيهه ديالها العاديه باش نستافدو من داك لو سيرو. دونك تنمشيو بهاد الطريقه هادي حتى كنملئو القالب اللي خدامين به. فوالا. دونك تنبقاو ماشيين بهاد الطريقه هادي حتى كنسالو السيركل ديالنا كله تنعمروه. ابخي كنطلقوا لاكوش ديالنا. دونك بقاو معنا نسالو العماره ديال لو سيركل ديالنا، ونرجعوا نشوفوا الطريقه كيفاش نعملوا لاباري. دونك من بعد ما ملينا القالب ديالنا بيسكو لا كويير بيان سور ترومبي في واحد يعني قهوه مبريسيا. دونك غندوزو نعملوا لاباري ديالنا. دونك اللي كتكون لاباغايا بومب، زدنا عليها فروماج ماسكاربون واحد ياغوت اللي هو طبيعي، وزدنا عليهم لا كريم فويتي. دونك كيف ما عطينا المقادير في الاول ديال الفيديو. فوالا. دونك لا تيراميسو ديالنا هي هادي. بقاتنا يعني هادي ديال الفقره ديال التزيين. دونك غادي نحتاجو بيان سور شويه الكاكاو، لان الكاكاو بودر دو كاكاو بارمي لي زيليمون اسونسيال اللي كاين عندنا في لا تيراميسو. فوالا. دونك نقدروا كذلك نزيدوا فوق منا شوكولا رابي بلون. دونك ندوزو نديرو الشكلاط ديالنا دونك من الفوق. فوالا. دونك التيراميسو ديالنا كيف ما كتشوفوا واجده. غادي نخليوها في الثلاجه تستراح واحد ساعه حتى ساعتين ديال المكانه، تاخذ لا فوديسمون ديالها كومبليت. ابخي غادي ندوزو نشوفوا الطريقه كيفاش نديموليو لا تيراميسو ديالنا والديكوباج. دونك بعد ما خلينا الديسير ديالنا ديال اليوم التيراميسو في الثلاجه، دونك غادي ندوزو نديموليو. فوالا. دونك تنديموليو فاسيلمون.
9. دونك ندوزو للديكوباج. دونك فوالا التيراميسو ديالنا هي اللي واجده، تنقدموها على هذا الشكل هذا. كذلك نقدروا ندريسيوها في لي فيغين كيف ما كتشوفوا معنا هنايا. دونك كاين لاباراي ديال التيراميسو، فاقناه بواحد البسكويت ترومبي في الكافي، زدنا واحد كوش من فوق البسكوي. فينيسيون دائما بودره كاكاو مع الشوكولا رابي. دونك نتمنى ان التيراميسو تكون يعني واضحه، لا تكنيك سهله، حتى يعني لي كومبوزو والمقادير والطريقه. دونك حاولنا ما امكننا نبسطوها باش الميساج يوصل للجميع. دونك خليكم معنا وندوزو نشوفوا كوكيز. دونك دابا غادي ندوزو نشوفوا البريباراسيون الثانيه، الوصفه الثانيه اللي هي كوكيز. غادي نحتاجوا ليها 230 غرام ديال لافارين، غنحتاجوا 130 غرام ديال السكر سمول، غادي نحتاجوا كذلك 170 غرام ديال الشوكولا دروبس ولا شوكولا بيبيت، 170 غرام ديال الزبده، جوج ديال البيضات، وعندنا الخميره 4 ديال الغرام تقريبا. دونك الطريقه غادي نديروا لي كريماج ديال الزبده مع السكر سمول. سا فو دير تنخلطوا ولا كندوزو بين جوج ديال الحوايج اللي هما الزبده والسكر سمول حتى كنحصلوا على واحد الخليط بحال لا كونسيستونس ديالو بحال اون كريم. دائما الزبده فاش كنبغيو نستعملوها لهاد الحويجات هادو ديال لي كريماج اولا بورون بوماد ولا هذا. دونك خاصنا نخرجوا الزبده من الثلاجه ديالنا واحد الساعه ديال المكانه قبل، دونك باش تاخذ لنا واحد لا طومبيراتور امبيونت اللي كاينه عندنا في اللابو. دونك بعد ما درنا لي كريماج غادي نزيدو لي زو ديالنا. دونك تقريبا بحال الطريقه اللي كنصاوب بها اون بات سكري. كنقول بحال يعني كنهضر على المراحل الاولى. دونك الكريماج ديال الزبده مع السكر، ومن بعد كنزيدو ليها لي جوندو بالنسبه لاباط سكري. بالنسبه للكوكيز دونك زدنا البيض اونتي. دونك بعد ما تخلط لينا البيض غادي نزيدو الدقيق ديالنا، نزيدو la levure chimique. دونك تنكملو البيتريساج ديال لا باط كوكيز. اخر حاجه كنزيدوها في لا روسيت هي الشوكولا دروبس. ابخي تنخلو لاباري ديالنا تسرح في الثلاجه واحد شويه، مباشرة غندوزو للطريقة ديال الفونساج. دونك كاين بزاف ديال الطرق، اما تنديرو دي بوليت صغيورين دونك كنفونسيون بيدينا تنحطوهم مباشرة في البلاكا باتيسري، اولا تندريسيوهم الا بغينا نحصلوا على واحد لا فورم اللي هي كتكون يعني لي كوكيز يونيفورم يعني نفس لا طاي، تندريسيوها في واحد قالب صغير واحد السيركل دونك باش كتعطينا نفس الحجم. دونك اخر حاجه كيف ما قلنا شوكولا بيبيت ديالنا.
فوالا دونك البسكوي ديالنا واجد. فوالا دونك لاباراي ديال البسكوي كوكيز دونك هي واجده. غادي نديبراسيوها نديروها في واحد البول ونخليوها تسرح واحد نص ساعه المكانه. ابخي ندوزو نشوفو لا تكنيك ديال الفونساج ولا كويسون ديالها. دونك من بعد ما خلينا لاباط كوكيز ديالنا تسرح غندوزو لا تكنيك ديال لو فونساج. دونك كيفاش نهزو واحد شويه وكنديرو دي بوليت هكا صغيورين. ممكن كذلك كيف ما قلنا في الاول ديال الفيديو اننا نستعملوا واحد القالب واحد سيركل اونبورت بياس صغير دونك الحجم اللي بغينا حنا وكنبريسيو في الداخل ديالو دونك كوكيز ديالنا. دونك غادي نمشيو بهذه الطريقه هذه حتى كنسالو لاباري ديالنا. ابخي غادي ندوزو لا كويسون مباشره. دونك من بعد ما طيبنا الكوكيز ديالنا كيف ما كتشوفوا دونك الكوكيز ديالنا هو هذا. دونك لا فورم خرجت لنا دونك عشوائيه. دونك لا فورم ما مقداش لان ما عطيناهاش واحد لا فورم اللي هي ما بازيناش على واحد الكادر او على واحد لومبورت بيس. كيف ما قلت لكم كاين جوج الطرق، اما كنديروا دي بول صغيرين او لا تنديروهم في واحد لومبورت بيس وتنحافظوا على لا فورم. دونك كيف ما شفتوا معنا دونك لا كويسون ديال البسكوي كوكيز تقريبا خدنا 15 دقيقه 170 درجه الحراره. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم اللي طرقنا فيه الجوج ديال لي بريباراسيون تيراميسو واحد ديسير اللي هو نقدروا نستعملوه في هذه الظروف ديال يعني الحراره المفرطه اللي كتعرفها البلاد ديالنا. نتمنوا السلامه والعافيه ان شاء الله للجميع. دونك اللي استعملنا فيها اباغاي ديال تيراميسو مع بسكوي لا كويار ان بيبي في واحد لو سيرو ديال الكافي. دريسيناها اولا قدمناها على اساس جوج ديال الطرق. دونك استعملنا واحد لو سيركل اللي هو داير ودرنا في لو فون البسكوي ديالنا. كذلك قدمناه بهذا الشكل هذا في ليفيرين، يعني كيبقى لو شوا لكم على حسب لا ديسبونيبيتي اللي عندكم في الدار. و بريباراسيون الثانيه او الوصفه الثانيه شفنا فيها دونك كوكيز كيف ما كتشوفوا. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. دمتم في رعايه الله. الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.